الكوزينة كوزينتي، الطياب طيابي. شا دخلك؟ لا ما تجيش كيما هكا، لا ما يديروهاش كيما هكا في كوزينتكم. كي طيبي انتي البيتزا وديروها بالمطلوع، لا شمري على يديك اختي ورينا ها كاش كيما خش يباني، ها عطينا نشوفوا حنة يديك. والله العظيم bras cassés وتزيدوا تمدوا رايكم، لسانكم طويل على لالوش، فيكم غير تشراك الفم. كولو اللي ما عجبهش نوض رانك tout simplement، كاش كاع لي فورسيك. donc دريعاتي نطيب كيما نبغي وندير اللمسة اللي نبغي، واللي ما عجبهش اختي يشمر يورينا. هذه اللي قال لك ياكلوا الغلة ويسبوا الملة، وكان la recette تخرج كيما تاع الكاتالوج، معلقين معلقين العجب وما يعجبهمش.